في مكان لا تزوره الشمس بين غابات منشوريا، بدأت اليابان أكثر مشاريع البشرية سواداً. مصنع لا ينتج السلع بل ينتج الموت. انظر إلى هذه القلعة الباردة حيث تقف شخصيتنا العصوية الآن. هنا كان يقال للعالم إنها مصلحة تنقية المياه، لكن الحقيقة كانت أبشع. هنا في الوحدة 731 سلبت الأسماء من البشر، وأصبحوا يدعون ماروتا، أي جذوع الأشجار المعدة للحريق. روين الشبح يدخل الآن إلى غرف التجريب، حيث كان العلماء يحقنون السجناء بالطاعون ليراقبوا سرعة انتهاء الحياة. تخيل أنك تشاهد جسداً يتجمد عمداً ليقوم الأطباء بتكسير الجليد عنه بمطارق في بحث عن علاج لجنودهم. لم يكن هناك تبنيج، كانت العمليات تجرى والضحية في كامل وعيها لضمان نقاء نتائج البحث الكيميائي. هنا حجرات الغاز، حيث تم اختبار الموت على الأمهات وأطفالهن في مشاهد لا يجرؤ التاريخ على نسيانها. شيرو إيشي كان العقل المدبر، شيطان في زي طبيب، حول العلم إلى سلاح لإبادة البشر. الرعب انتقل للخارج، حيث ألقت الطائرات قنابل البراغيث لتحويل المدن إلى مقابر جماعية متحركة. عندما اقتربت الهزيمة، فجرت المختبرات وقتل الناجون بالسم لكي لا يبقى أثر للجريمة. المفاجأة كانت صفقة أمريكا، الحصانة للمجرمين مقابل سجلات التجارب لتبني بها أمريكا أوراق قوتها البيولوجية. هكذا نجا القتلة وأصبحوا عمداء جامعات، بينما ظلت صراخات الضحايا مدفونة تحت الرماد والصمت. انظر لزنازين الظلام، حيث نسي البشر الشمس وعاشوا أيامهم كفئران تجارب خلف القضبان الباردة. أجهزة الطرد المركزي كانت تدور لتفصل الدم عن الروح فقط ليعرف العلماء متى يتوقف القلب. في غرف الضغط تمزقت الأجساد وبرزت الأعين تحت نظرات علماء كتبوا ملاحظاتهم ببرود مميت. الأشعة السرية حرقت الأحشاء من الداخل، قاتل صامت في غرف بيض لا مهرب منه ولا رحمة. ماروتا لم يكونوا جذوعاً بل كانوا آباء وأطفالاً، صمت الآذان عن صرخاتهم في سبيل التقدم. جامعات مرموقة أرسلت نخبة طلابها ليتعلموا فن القسوة بدل فن الشفاء تحت حماية الإمبراطورية. قطارات سوداء كانت تصل ليلاً تحمل جثمات بشرية لن ترى النور أبداً بعد هذه الرحلة. السوفيات عقدوا محاكماتهم، لكن العالم لم يسمع، واعتبرت الحقائق مجرد دعاية في مقابر منسية. في فورت دريتك درس الأمريكيون هذه البيانات ليبنوا مستقبلهم على قاعدة من عظام الأبرياء. اليوم بينما ينظر راوين للمستقبل، نتساءل: هل انتهى الكابوس حقاً أم أن الأسرار ما زالت تدفن؟ القصص قد تتغير، لكن الجشع البشري لا ينتهي، والوحدة 7031 هي أكبر تحذير لنا جميعاً. شكراً لمتابعتكم هذا الفيديو الصادم. شاركوه لكي لا ينسى العالم ما حدث لضحايا منشوريا. وتذكروا دائماً أن أخطر الأسلحة ليست القنابل بل الصمت أمام الظلم. نحن هنا لنروي ما لم يروى. ابقوا معنا في الرحلة القادمة لكشف مزيد من الأسرار. إلى اللقاء في ظلال الحقيقة المحرمة.